حكيم كيف تعمل بيجي؟ ترى تيجي سرادة شوف انت مسا والسد مش مالك والسد ده مش يعني في الغازلات وزي بشو بس مش كيف تاتي موسى كيف بياتي ولا لول شابو سنرتي تاور تكبير هنا فوتي جاي بصدق جاي أربعة تيشان خان باجي صح صح شنو صح ما كيف شنو